السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم مشاهدين متتبعي قناة عيسى محمد. أهلا بكم في فيديو جديد لتجاوز مشكل تعطل الصوت في الويندوز 7 و8 و8 و1 و10 وكل إصدارات الويندوز. حالات بعد تسوية الفورمات للبي سي أو للكمبيوتر تظهر لنا العلامة الحمراء على مكبر الصوت هنا على أوديو الخاص بالفويس. إذن الحل سهل جدا. إذن الحل هو حل سهل جدا، ما عليكم سوى الذهاب هنا على بركة الله، الذهاب إلى أورديناتور أو الكمبيوتر حسب لغة الكمبيوتر، ثم نضغط على كليك يمين بروبريتي، ثم نذهب إلى جيستيون دو بريفيريك أو أول بالإنجليزية ديفايس مانجمنت، يعني حسب اللغة الإنجليزية لغة الكمبيوتر، حسب لغة الكمبيوتر. إذن عندي أنا هنا باللغة الفرنسية، وبالتالي سأذهب إلى جيستيون دو بريفيري، ثم نضغط على جيستيون دو بريفيري، ثم هنا نذهب إلى الكنترول أوديو الخاص بالصوت على الكمبيوتر. هنا لدينا البريفيري هاي ديفينيشن أوديو، هنا يكمن الحل لتجاوز مشكل الصوت. ثم نضغط هنا، نقوم بأول خطوة أو الحل الأول هو لا ميتر أجور لو بيلوت. نعيد مثلا الريشيرش شوازي ان بارمي، ثم نضغط على بريفيري إوديو ديفينيشن أوديو، ثم سويفي، ثم أوكي. ننتظر قليلا، ثم ويندوز تيرميني لانستالاسيون دو بيلوت دو سوبري، يعني الويندوز أعاد يعني تثبيت هذا الدرايفر الخاص بهذا البريفيري. ثم إذا تجاوز عندنا الحل، إذا تجاوزنا المشكل فوجدنا المشكل هنا، فالأمر يعني جميل جدا. ولكن إن لم يتجاوز المشكل ونلاحظ بأن العلامة الحمراء ما زالت هنا مثلا، إذن الحل الثاني هو نذهب إلى بريفيري هاي ديفينيشن أوديو، ثم نذهب إلى لا بروبريتيز باللغة الإنجليزية، ثم نذهب إلى ديتاي، ثم نختار نوميرو دو نوتيفيكاسيون دو ماتيير، مثلا رقم تحديد هذا البريفيري، ثم نختار الخيار الثاني، نقوم بالضغط على الخيار الثاني، ثم نختار كوبي، نقوم بنسخ هذا الرقم، ثم أنولي. هنا السيستم إعادة تشغيل الكمبيوتر، أنتم قوموا بإعادة تشغيل الكمبيوتر، ثم تذهبون إلى المتصفح، إلى هذا موقع ديفيد انفو، وهو موقع معروف جدا، فيه مجموعة الدرايفر الخاص بكل الكمبيوتر وخاص بكل الأمور التي تتعلق بالويندوز وبالكمبيوتر. ثم في هذا الخاص بالبحث نضغط يعني كولي، يعني ذلك هذا الرقم الذي نسخناه في الديتاي الذي نسخناه قبل قليل، نقوم بنسخه هنا، ثم نضغط على ريشيرش. إذا كما لاحظتم هنا مجموعة من الدرايفر التي تم إيجادها في هذا الكود أو لهذا الكود الخاص بالصوت. ثم نضغط هنا. إذا أولا هنا نختار مثلا نوع الويندوز، هنا 764 بايت، 1064، 8 باوند 1 باوند 1 64، باوند 1 32، 8 64. ثم نختار هنا نوع الويندوز الذي تم تثبيته على الكمبيوتر. ثم أنا عندي 7 ويندوز 7 64، ثم الضغط على هنا، ثم نذهب إلى
ثم نضغط هنا، ثم نضغط على je ne suis pas un robot. نقوم بتفعيل هذه الخاصية الخاصة بالautorisation، ثم نضغط على default driver. هذا هو الدرايفر الخاص بنا نحن. إذا كما تلاحظون لقد تم التنزيل. أنا سأخف لأنني سبقت وأن حملته بوست. نذهب إلى البيرو، إنه هذا على شكل وينرات، ما عليكم سوى يعني فك الضغط على هذا الملف extraver patch إنه هنا. هذا هو الملف الذي يهمنا نحن. ثم نعود إلى يعني الخاص بالسيرفيس، ثم propriété كما قلت سابقا، ثم gestion préférée، ثم نذهب إلى control audio video كما قلت سابقا، ثم نذهب إلى ثم نضغط على mettre à jour le pilote، ثم نذهب إلى recherche sur mon ordinateur، ثم نذهب هنا، ثم نذهب الدوسي الذي وضعنا فيه باتش، اسم الدوسي باتش إنه هذا، ثم نضغط على هذا، ثم نضغط على اوكي. عندما نضغط على اوكي سنلاحظ هنا باتش ليس دوكومون، سنلاحظ هنا باتش، ثم نضغط سويفي، فيتم تثبيت هذا الملف الذي الخاص أو هذا الدرايفر الخاص بهذا البريفيريك، ثم فيرمي، ثم يطلب منا إعادة تشغيل الكود، ثم نضغط على اوكي. أنا سأضغط على نو لأن المشكل ليس لدي، تجاوزت المشكل بهذه الطريقة سابقا، فأريد أن أشارك معكم هذه الطريقة لأن هناك كثير من يعاني من هذه الطريقة. إذن هذه هي الحلول، حلين اثنين لمشكل الصوت سواء تعلق بالويندوز 7 أو 8 أو 8.1 أو 10. إذن سيحل المشكل إن شاء الله. إذا أعجبكم الفيديو نطلب منكم الدعم من خلال الضغط على سبسكرايب ولايك الخاص بكم. وإلى هنا كان معكم محمد عيسى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.